ومن أطمع خيالي يصير لي عيوني الزلم عرضه أخوي حسين ما يقبل وخاف أن المهور يزعل لا وانده وين اخوي حسين بل كان يسمع النده المرحوم حج معين السباح وقال المهور يا زين اظني ما بقالي شراي ابن أمي وقع ويصير أريد أن يهل وادي ماي دجيب الماي يا زينب ومين يشرب يفك عينه ونجع دهم يحاجينا وبمعصوبك يا زينه جروحي التكلف نشيدها قال المهور يا زينب أظنك ما بقالي شراي ابن أمك وقع ويصيح أريد ويشرب والدي سكينة ومن يشرب يفرك عينه وينجع داوي حاجينا ويبمع صوبك يا زينة زينب للمهور قالت يا مقدر رديت شمدي تقولي حسين يطلب ماي وانا الماي ما عندي يا مهوري أريد تريضي ما يمشى قول أريد مشيت ويا المهور زينة
يهدي الحي الممشى تبكي والمهور يبكي. الله مشيت ويا المهور زينب مشيت ويا يهدي الحي الممشى تبكي والمهر يبكي. يا ابو الحملة على مبكاه ودلها على اخوها حسين شقولي شلون دلها حر ولفت واليها عيدها هموم تشجيها تحاجيه ويحاجيها تحاجيه قالت يا خويا بجاه جدي عليك وجا امك تحاجيني يا خويا مين عقوب عيناك لاهلي مين يوديني يا خويا يا علي انا حجيت خلي يا خويا علي انا حجيت خلي يا خويا اطفال ما سجت يا خويا خيامنا وجت. يا خويا بجاه جدي عليك تحكي الحسين زينب تحكي الحسين يقول له رد علي يا خويا يا خويا بجاه جدي عليك وجاه امك تحاكي يا خويا مين عقوب لأهلي مين يوديني يا خويا قعدي وباصيرني وعلى الراي دليني يا خويا عيال لهجت يا خويا يا خويا خيامنا وجه عاد ولا عاد التفت لافته التفت لافته يحاجيها يا زينب قالها اشجارك يا اختي العيل تيردي تتيه الحرام بغيابك ردت لكن ايش ردت
ردت لكن ايش ردت على ابن امها الجنشابش والله الفخر بس يدها وبيها انت يتنفس تتجلد وتتحمس تشوف اطفال مذعورة وتشوف الخيم تريطردها زينب ردت من حسين تعالي وشوفها بيا حد تكفكف بيك دمعتها وبيدي موسى ودلع أليف عفرين على زينب وعافية الهج دايم ينشا حرمة غدار بيها البيت وفكرها وفكرها انشده بيني ما بيني الحرام والحسين قول ما بيني الحرام والحسين اي لخوها راحتي وردت وبخيامها تشي بالنار رادت من يطيب بالنار شافت ما حصلنا الغار صاحت لجن من يختاض أذكر لا يا حامي جاب شيلهي من صبر صبرك علي يا والدي صبرك يا ابويا بهاي ما عذرك بلا وانت انت حضر الشدة لاخوها راحتي وردت وبخيامها تشيب بالنار ورادت مين يضب النار شافت ما حصرنا الغار صاحت لجن مختار أدخل لا يا حامي يا بويا ياهو اللي هاويدها زينب زينب يا علي زينب الخيل من وصلت حدها الخيل من وصلت حدها زينب يا علي زينب يا Yeah.
بعيدك ان شاء الله ما ماشي ان شاء الله تبعيدك لها ما شاء الله. آه من بعشر وعظم أحزان سيا بالقبط ذي بحيران ريت بعشر ما Joe!
بحشبتك علي بيه بوجه بيه همك انجلي